شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير وبصحه وسلامه. فيديو جديد واتمنى يعجبكم. اليوم الفيديو دمار شامل. اليوم التحديات ما بها اي شقه، والتحديات لازم يكون قويات. بما انه اليوم اول يوم العيد، حبيت اقول لكم كل عام وانتم بالف خير يا رب، ان شاء الله الصحة وسلامه عليكم، واعتبروا هذا الفيديو عيديه لكم. اتمنى منك ان انت تدوس like لهذا الفيديو، اذا ما مشترك بالقناة اشترك وفعل الجرس. وهذا الفيديو اذا وصل 100,000 like راح اسوي لكم فيديو ثاني يكون عبارة عن تحدي قوي. يمكن نسوي لهم تحدي البوس، بس بوس، يعني الزم واحدة ابوسها، الزم واحدة ابوسها، نبوس كل اللي حوالينا ان شاء الله. المهم يا شباب، هسه احنا ايش راح نسوي؟ هسه انا ومحمد راح نطق صوره على انستغرام. اذا انت ما ضايفني على انستغرام، اتمنى منك ان انت تضيفني وتتابعني، الرابط موجود معلومات الفيديو. حاول ان انت تتابعني، لانه انا دائما اطلب منكم تحدياتكم، فضروري ان انت تتابعني حتى شنو؟ يوم اللي انشر صوره واقول لك اكتب لي تحدي مالتك، اذا كان تحديك حلو راح اخذه وراح اسويه. تعال خلينا نطق صوره وننشر على الانستغرام. راح نلعب انا وياك حجره ورقة مقص، اللي يفوز ثاني واحد. يلا جاهز؟ حجره ورقة مقص، قص. اذا اني هسه اول تحدي راح انطيك اياه يا محمد، لو تضرب بنيه بالشارع لو تشيت بالنهر انت وهدومك، اختار. طبعا بصراحة اني اضرب بنيه بالشارع. هنا شيء ممنوع بصراحه. راح اختار وانط بالمي وانا لابس اواعي. تمام. خلك مع الفيديو. خلوكم مع الفيديو، خلينا نشوف شلون يشيت هو وهدومه، وروح امي اليوم الا وديه منقع ومبلع. يلا. طبعا هسه نصير حكم علي وانا قبلت التحدي، والتحدي هو اني اركض من هون لهناك ودغري انط بالمي باواعي نفس ما انا. يلا انطلق. اصلي باردة لو حارة؟ باردة والله. والله. يلا تعال اصعد. طبعا اول تحدي. يلا روح بدل وتعال. طبعا بعد ما خلص محمد التحدي نقول له عاشت ايدك ونعيما على الحمام. اجي هسه دورك على كيفك يعني بالتحدي. يلا. لقيت لك تحدي، طبعا هذا التحدي قوي، هذا التحدي يا بيقول لك الله. لو تنط ملابسك بالنهر لو تروح على بنية وتبوسها لمدة دقيقة كاملة، تبوسها كصديقة أو كحبيبة. اطلب منها الزواج بعد. طبعا بابا شوف، بما انه انت شيتت بالنهر، ما شيت بالنهر راح تصير مو حلو، صح؟ okay. فراح اختار ان اني ابوس بنيه، بما انه احنا بعيد اعتبروها هاي عيديه كمقدمة لكم. انما اذا الفيديو وصل 100,000 like راح اسوي لكم فيديو بس بوس، وراح يكون تحدي نار. فراح اختار التحدي الثاني اللي هو راح اروح ابوس بنيه كانه حبيبتي او صاحبتي، ودقيقة عمي او دقيقتي. خلينا نشوف تعال، شلون. يلا. يلا يلا تعالوا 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 خلينا نشوف التحدي شلون راح اسويه، وان شاء الله يضبط. يلا. Entschuldige? Ich hatte eine Frage, bitte. Weißt du vielleicht, wo Richtung Kagran-Etz? Du musst da gerade Ja, und dann rechts ja, und dann wieder rechts ja. und dann bist du beim U-Bahn. Ja, okay, danke. Machst du 50 Euro gewonnen? Na, sicher. Ja. Spiel mal Schere, Schneide, Papier, kommen 50 Euro. Und wenn ich küsse dir. Spielst du? Schere, Schneide, Papier. Oh. Danke. Hast du Instagram? Ja? Du bist sehr schön. I follow you. Ciao. Ja, tschüss. Ciao. طبعا التحدي كمل وسويته. كفو. ايه اذا وصل هذا الفيديو 100,000 انا راح اسوي لهم نلعب لعبه ويا البنات، واللي يفوز يبوس. هسه أضرب. راح اختار لك تحدي، قول اتحداك لو تطق سيلفي ويا بنات او تذب على روحك طحين، فانت شوف ايش تختار. بصراحة أنا هسه حاليا برا بالشارع وما في طحين هون بأي مطرح عشان أكون بحالي، هيك راح اختار اخذ سيلفي مع اي بنت. شباب نتمنى منكم ان انتم تتابعونا على انستغرام وتكتبوا لنا تحدياتكم، لانه لحد هسه مدى القي تحديات قوية كان عاقبته له. روح يلا طق سيلفي يا بنات، على الاقل نشوفهم ايش كم وحده حلوة. الو كان حلو. Hallo, ich bin Mali und Ja, ich mache jetzt die Challenge mit dir. Und ich weiß ehrlich gesagt nicht, was ich sonst sagen soll. Ich bin gerade am Skaten. Like sein Video. Subscribe. طبعا عاشت ايدك ان انت سويت بنيه عسل، بنيه تخبط، بنيه حبيتها انا اصلا. هسه اجى دور هذا التحدي، بيقول لك حداك لو تنط من فوق الجسر، إيه؟ لو محمد حصرا اللي هو انا اعبيك قنينة مي، ارشها عليك قنينة مي من النهر. من النهر؟ مي وسخة. شوفوا، هالمرة راح اسوي التحدي اللي اسهل منه وراح اخليه انه هو يذب علي مي وسخة من النهر. الدنيا باردة، يلا توكل سوي تحدي. شايفين هاي المي جبتها من النهر. امزين شوية قليله، يلا يلا ذبها كلها كلها. باردة. طبعا خلص الفيديو على خير وسلامه يا شباب، نتمنى الفيديو يعجبكم، نتمنى ان احنا كنا خفيفين الظل عليكم. لا تنسى ان انت تشترك بقناه محمد، راح اخلي لكم الرابط موجود بمعلومات الوصف، وتابعنا على الانستغرام. واذا وصل هذا الفيديو 100,000 like، صدقوني ان انا راح اسوي لكم اقوى فيديو في تاريخ اليوتيوب. اريد منكم ان انتم تدوسون like وتشاركوا لكل اصدقائكم، واذا انت متفاعل باي group ان انت حاول ان انت تسوي له share وحتى دعمك يوصل. وما بقى شيء ان احنا نوصل مليون، اريد كل شخص يجيب لي خمس متابعين حتى نطب المليون ان شاء الله هالشهر. ما راح اقول لكم غير كلمة واحدة بس، طفي.